الله اكبر لكل ابطال شمال سيناء، ويمكن دي تكون اخر لحظات حياتي في الدنيا. انا لسه عايش في هجوم جماعه دواعش التكفيريين علينا هنا في مربع البرس. دخلوا بكام عربيه مفخخه وهدوا المبيتات وهدوا كل النقطه، وانا لسه عايش انا 4 عساكر متمسكين بالتبه ومتمسكين بالارض عشان خاطر زمايلنا الشهداء ما نسيبهمش ولا اي مصاب هنسيبه. بسرعه يا رجاله، اي حد يعرف يوصل للعمليات يبلغهم يضربوا مدفعيه، احنا لسه عايشين ومش هنسيب الارض دي وعليها اي شهيد ولا اي مصاب. الله اكبر، لا نجيب حقهم لا نموت زيهم. الناس كلها رجاله تدعي للناس اللي هنا. قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ هنسيب اسمه الاسطوره، هنسيب اسمه الاسطوره من اسوان للمعموره. وقالوا ايه؟ قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ مش سامع حاجه. قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ شبراوي وحسن عرسان، شبراوي وحسن عرسان قالوا نموت ولا يدخل مصر خسيس وجبان. وقالوا ايه؟ قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ ما تعلوا شويه. قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ خالد مغربي دبابه، خالد مغربي دبابه بطل وجنبه احنا غلابه. وقالوا ايه؟ قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ ارفع بالصوت. قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ العسكري علي من الشجعان، العسكري علي من الشجعان متراجل وسط الفرسان. وقالوا ايه؟ قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ مش سامع حاجه. قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ ابطالنا في سينا، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ طيراننا فوقينا، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ حاملين اراضينا، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ ظهرنا ايدينا، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ والدور جه علينا، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ والسقفه معانا، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ ابطال شقيانه، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ وطن في دمانا، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ العدو يخشعنا قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ والموت يهوانا. قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ رايحين لشهاده، قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ لشهاده رايحين. قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ ما تقولوا امين. قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ ما نسيب اسمه الاسطوره، ما نسيب اسمه الاسطوره من اسوان للمعموره. وقالوا ايه؟ قالوا ايه علينا دول وقالوا ايه؟ بقول لك ما نسيب.